ممكن اسال سؤال واعرف انتوا هتشبعوا امتى؟ هتشبعوا امتى؟ يعني الطمع عمى عينيكوا درجه فظيعه. انا بوجه كلام الناس معينه، واللي على راسه بطح يحسس عليها. هتشبعوا امتى؟ اصل في ناس كل ما ربنا بيديها بتطمع زياده، والجشع بيملاها اكتر. والله العظيم بجد، يعني في ناس كل ما ربنا بيديها بتطمع زياده، ومهما ربنا اداها ملايين برضه طماعين وما بيشبعوش ابدا، ولا بيملى عليهم غير التراب. وممكن يعملوا اي حاجه عشان الفلوس. يعني ممكن مثلا واحده تبيع نفسها مع ان هي معاها، بس البحر يحب الزياده. يعني انا بشوف حاجات عجيبه اليومين دول، حاجات تشيب بصراحه. يعني بشوف مثلا على البرنامج عياده، مش هقول اسمه عشان ما تحذرش الفيديو، واحده عامله فيديو وجاي لها في الفيديو 5 حيتان. يعني جاي لها في البث اللي هي عاملاه 5 حيتان. 5 حيتان، شوف كل حوت بكام دولار، بكام الف بالمصري. ومع ذلك مصممه قاعده مثلا مده 4-5 ساعات، لما تلاقي مثلا يجي 200,000 جنيه في البث مثلا. والله العظيم. قاعده عامله ايه؟ لفه طرحه باين نص شعرها، لابسه قميص نوم وحاطه عليه بلوزه، وقاعده وعامله هزاز في صدرها، والحيتان نازله عليها ترف، والاسود، وهي ما بتشبعش مصممه تكمل. لقيت واحده تانية ست عجوزه كبيره في السن برضو فاتحه لايف، والست، يعني الست الكبيره اللي انا بتكلم عليها دي، اقسم بالله هي بنفسها معترفه ان عندها عماره ملك، وابنها قاعد في شقه مجوزاه فيها. يعني عماره ملك، يعني عماره دي تبقي مسكناها وبتكسبي منها. طب طلعت تشحتي ليه؟ ومحتاجه علاج وبتعيط جامد عشان تستعطف الناس. هي ما قالتش الاعتراف ده غير بعد ما الناس كشفوها. يعني في ناس كتبوا، يعني ناس عارفينها قالوا فعلا يا ستي مش محتاجه، عندها عماره وبتكسب ومبسوطه. طب طلعت تشحتي ليه؟ ومحتاجه علاج وتعبانه وعندي كذا وضغط وامراض سكر و هتشبعوا امتى؟ عينيكوا هتتملي امتى؟ المشكله انها فلوس حرام، تسول، فضايح، قرف، يعني حاجات كتيره قوي. والوليه اللي عماله تتشقلب راسها فوق ورجليها تحت دي، انا ما اعرفش يعني اللي بيبعتوا لها فلوس دول غسيل اموال. يعني الناس اللي بتبعت لها ملايين دي، يعني اسود وحيتان وورود وقلوب ودباديب وكلاب اكيد انتوا يعني ما اعرفش، والناس بتتفرج عليها، لان مصر كلها بتتكلم على الوليه اللي بتتشقلب دي، اللي هي بتقعد تعمل حركات غريبه بتاعت الصولجان والهباب. الناس اللي بتدعمها وبتبعت لها، انا عايزه اعرف ده غسيل اموال؟ بتبعتوا لها فلوس ليه؟ يعني ليه بيتبعت لها؟ ايه الفايده؟ ولا الناس دي ناس ثديين ومريضين نفسيين ولا ايه بالظبط؟ انا مش عارفه، مش هلاقي تفسير خالص اللي انا شايفاه بصراحه. هتشبعوا امتى؟ اكتر الناس اللي بتطلع تتسول على اللايفات دي ناس مش محتاجه فلوس، والله ما محتاجين. الناس اللي محتاجه بجد ما بيطلعوش يتكلموا، ما بيطلعوش يتكلموا. الناس دي مش محتاجه، انها مش محتاجه فلوس. هتشبعوا امتى؟ ده كلامي. هتشبعوا امتى؟ عينيكوا هتتملي امتى؟ حطوا في عينيكوا حصوه ملح بقى، وخلي عندكم دم، وكفايه كده. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. يا رب بوكس يلمكم كلكم بحق جاه النبي.